السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. تحدث الصحفي مايكل نايتس وهو زميل في برنامج الزمالة في ليفر في معهد واشنطن ومقره في بوسطن، ومتخصص في الشؤون العسكرية والأمنية للعراق وإيران ودول الخليج. تحدث في مقاله أنه لم يتم بعد الكشف عن معظم التفاصيل المحيطة بآخر حادثتي اختراق طائرة بدون طيار للمجال الجوي السعودي، ويشير ذلك إلى وجود ثغرات في تغطية الاستخبارات الأمريكية وإلى تكتيكات خداع معقدة بشكل متزايد من قبل ميليشيات إيرانية موحدة في العراق واليمن على السعودية والجيش السعودي التصدي لها قبل فوات الأوان. وتبع المحلل العسكري والسياسي: لم يتم بعد الكشف عن معظم التفاصيل المحيطة بآخر حادثتي اختراق طائرة بدون طيار للمجال الجوي السعودي، وهو أمر محير وغير اعتيادي على السواء. ومع ذلك هناك جانب واحد من الحادثتين لا لبس فيه، وهو ردود الفعل المنسقة لشبكات الحملات الدعائية المدعومة من إيران، والتي جاءت في أعقاب الهجوم مباشرة. وتشير ردود الفعل إلى أن هناك عوامل أخرى إلى جانب تنامي تركيز إيران والميليشيات على دول الخليج، والرغبة في اختبار التضامن الأمريكي السعودي بعناية، والطبيعة متعددة الاتجاهات بشكل متزايد لتهديد الطائرات المسيرة والصواريخ ضد المنشآت الأمريكية وشركاء الولايات المتحدة في الشرق الأوسط. ويضيف المحلل العسكري: في 23 و26 من يناير تم اختراق المجال الجوي للرياض وجرى إطلاق صواريخ اعتراضية على أهداف جوية، ونظرا لاكتشافها المتأخر وغياب أي بصمة لها على الرادار أو إشارة مرئية، فربما كانت الأجسام المتطفلة طائرة بدون طيار شبه شبحية، وحدثت عملية الاعتراض في وضح النهار، وهو أمر نادر جدا في تاريخ الهجمات على الرياض. وقد يشير إلى وجود طائرة مسيرة بعيدة المدى وبطيئة نسبيا تم إطلاقها تحت جنح الظلام، واستغرقت ساعات للوصول فوق العاصمة، ولا يزال نوع الهدف والارتفاع ونوع الاعتراض ونتيجته والأضرار الأرضية إن وقعت غير واضحة، على الرغم من أن صحيفة الول ستريت جورنال ذكرت أنه كانت هناك محاولة للهجوم على قصر اليمامة. كما أن نقاط انطلاق كل عملية اختراق غامضة على نحو مماثل، فإيران تملك مجموعة من أنظمة الطائرات بدون طيار بعيدة المدى القادرة على استهداف الرياض بمتفجرات خفيفة الوزن أو حمولة أجهزة الاستشعار، سواء تم إطلاقها من أراضيها أو من اليمن أو العراق. وقد ساعدت الميليشيات المدعومة من إيران مرتين الحرس الثوري الإسلامي الإيراني في إطلاق طائرات مسيرة صغيرة محملة بالمتفجرات ذات أجنحة دلتا من العراق إلى السعودية لمدى 600 إلى 700 كيلومتر، أولا في مايو 2019 ضد خط أنابيب النفط بين الشرق والغرب، ومرة أخرى في سبتمبر ضد معمل معالجة النفط في بقيق. كما تم استخدام الأراضي التي يسيطر عليها الحوثيون في اليمن لإطلاق طائرات بدون طيار بعيدة المدى من طراز صمد 2 وصمد 3 محملة بالمتفجرات ضد الرياض وأهداف أكثر بعدا. على سبيل المثال الغارة في تموز يوليو 2018 ضد مطار أبو ظبي الدولي في الإمارات. ويضيف المحلل إن الافتقار إلى حطام الأسلحة المعلنة أو غيرها من المعلومات يجعل من المستحيل تحديد مكان وقوع حادثتي 23 و26 من يناير، لكن المؤشرات تظهر بصورة غير علنية على أن هجوما واحدا على الأقل جاء من العراق، ويمثل السيناريو الأكثر ترجيحا بأن يكون الفاعلون قد أطلقوا طائرة مسيرة شبه شبحية من موقع قريب من بغداد، ربما من قاعدة جرف الصخرة التي تستخدمها ميليشيا كتائب حزب الله المدرجة على لائحة الإرهاب الأمريكية، والتي شنت أيضا هجمات آيار مايو أيلول سبتمبر 2019 من هذا الموقع. وتابع المحلل: بالنظر إلى عدم وقوع أي ضرر كبير على ما يبدو، فقد يكون الهدف المحتمل الآخر لعمليات الاختراق
هو تعزيز أهداف الحملة الدعائية التي تشنها إيران ووكلاؤها. فقد تركزت هذه الهجمات على الرياض سواء عبر الطائرات بدون طيارة والصواريخ منذ العام 2017 على احتلال العناوين الرئيسية وعدم التسبب في أضرار مادية، وهو أمر قد يكون صعبا على أي حال بسبب الحمولة الصغيرة والدقة المحدودة لأنظمة الحوثيين القادرة على الوصول إلى مدينة تبعد 1000 كيلومتر عن مواقع هذه الأنظمة. وفي الحالة الراهنة ثمة أدلة أكثر من أي وقت مضى تشير إلى وجود دافع رمزي في المقام الأول. في 23 من يناير أعلنت جماعة غير معروفة من قبل تطلق على نفسها ألوية الوعد الحق مسؤولية عن الحادثتين بعد اختراق المجال الجوي للرياض. وكشفت الجماعة بعد ذلك عن شعار ذو مظهر احترافي، وسرعان ما قوبل ظهورها بدعم من القنوات الدعائية ال5 الرئيسية للمقاومة المدعومة من إيران في العراق. ويعتبر هذا المستوى من التلاحم غير معتاد، ويشير إلى أن الجماعة تلقت أوامر للقيام بذلك من الحرس الثوري الشريك الأكبر الوحيد الذي يتمتع بالصلات والتأثير لتوجيهها جميعا في وقت واحد. وقال المحلل أن هناك 4 حقائق حول طريقة تفكير طهران ووكلائها في الوقت الحالي. أولا، قد تكون الميليشيات المدعومة من إيران بصدد تحويل تركيزها نحو السعودية والإمارات، وربما تستغل مخاوف دول الخليج بأن القيادة الأمريكية الجديدة في الفرعين التنفيذي والتشريعي لن تهرع إلى الدفاع عن هذه الدول، لا سيما في حال تعرضها لهجمات غير فتاكة. ثانيا، ربما تختبر إيران قدرتها على شن هجمات متعددة الاتجاهات على السعودية من أراضٍ مختلفة، وتعمل على تقييم رد فعل الولايات المتحدة على مثل هذه الضربات. ثالثا، يبدو أن طهران تختبر قدرتها على إرباك المجتمع الدولي برسائل منسقة من الميليشيات. على سبيل المثال، بدا وكأن الجماعات العراقية تدعم الاختراقات في الرياض وتربطها بشكاوى الميليشيات، في حين سرعان ما نفى الحوثيون أي مسؤولية لهم. رابعا، قد ترد طهران مباشرة أو أعضاء آخرون على إجراءات تستهدف أحد أعضاء شبكة التهديد الإيرانية، سواء كانت تلك الإجراءات حقيقية أو متصورة أو متعمدة. وتتعارض طريقة التفكير هذه مع نهج واشنطن تحت قيادة وزير الخارجية السابق مايك بومبيو، حيث يمكن شن انتقام أمريكي ضد أي ذراع لشبكة التهديد بغض النظر عن الجهة التي تهاجم المصالح الأمريكية. فالكاتب، إذا تركت هذه الاختبارات من طرف الميليشيات الإيرانية دون مراقبة وبلا رادع فقد تزداد جرأة، ولا سيما إذا كان دافع طهران هو بث الانشقاق في العلاقات الأمريكية السعودية والأمريكية الإماراتية، وإرغام واشنطن على تخفيف العقوبات بسرعة أكبر. لذلك على إدارة بايدن اتخاذ خطوات مناسبة ومدروسة ردا على ذلك. وتتجلى هذه الخطوات: أولا، مراقبة الجماعات التابعة لإيران عن كثب، وكشف المزيد من المعلومات بشأن الهجمات بطائرات بدون طيار والصواريخ والهجمات البحرية، وتشجيع التعاون السريع في مجال الدفاع الصاروخي بين إسرائيل والسعودية والإمارات.